يبدو أن الحيوانات لا ينبغي أن تكون بهذا التعقيد. مصطلح حيواني بشكل عام هو اختصار لكونك مبسطا إن لم يكن متوحشا، ومع ذلك هناك ظلال على عقلياتهم متنوعة كما هو الحال في المجتمعات البشرية. هناك أيضا تعقيدات ومفاجآت في علاقاتهم بالإنسانية، فإن مملكة الحيوانات المستأنسة أو الوحشية أو اللافقارية أو الفقارية هي مملكة أكثر غرابة مما قد تتوقعه في كثير من النواحي، لكنها أيضا أفضل مما كان متوقعا في الآخرين. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا حقائق مثيرة للاهتمام حول علم نفس الحيوان. 10. الكلاب والوسواس القهري. عند الحديث عن الكلاب المصابة باضطرابات، فإن لديهم نفس اضطرابات الوسواس القهري التي يعاني منها البشر. أحد أكثر مظاهر هذا الأمر شيوعا هو أن الكلاب تلعق أقدامها بشكل مفرط، وقد يترك هذا الكلاب عرضة لجميع أنواع الالتهابات البكتيرية في أقدامهم. المضغ المستمر أو مص البطانيات هي أيضا سلوكيات الوسواس القهري الشائعة للكلاب. في عام 2013 نشرت ناشونال جيوغرافيك نتائج جامعة بوردو بأن الكلاب المصابة بالوسواس القهري استجابت للأدوية بنفس الطريقة التي يستجيب بها البشر، وكانت الكلاب المستخدمة في الدراسة عبارة عن دبابيس دوبرمان، لأنه تم العثور على 28% منهم يعانون من الوسواس القهري. يشير هذا إلى أن الكلاب ستكون مفيدة جدا لاختبار علاجات جديدة ومحسنة للوسواس القهري لدى البشر. 9. القطط الأليفة. القطط المستأنسة ظاهريا هي من أكبر القتلة في مملكة الحيوانات، حتى لو كانت تتغذى جيدا. قتل ما يقدر بنحو 100 مليون حيوان على يد القطط المنزلية في عام 2013 في المملكة المتحدة وحدها. فقد ساهمت القطط الأليفة أو كانت السبب الرئيسي لانقراض 63 حيوانا، وهذه الحيوانات لا تهتم القطط عادة بأكلها، إنها تقتل فقط من أجلها. لحسن الحظ هناك طرق للتعامل مع هذا لا تشمل وضع جميع أصحاب القطط حيواناتهم الأليفة تحت الإقامة الجبرية الدائمة، فالقطط قادرة على الصيد خلسة. كان الحل هو منح القطط ما بين 5 إلى 10 دقائق من وقت اللعب الذي يحاكي إثارة مطاردة الحيوانات الأليفة، ويبدو أنه يخرجها من أنظمتها. من الغريب أنه بينما قلل وقت اللعب من قتل القطط للثدييات، إلا أنه لم يكن له أي تأثير على احتمالية قتلها للطيور. وتناول اللحوم الحقيقية جعلت القطط أقل عرضة لقتل الطيور بنسبة 42%، ولكن ليس أقل عرضة لقتل الثدييات. لقد عرفنا جميعا حيوانات أليفة أكلت طعام يصعب إرضاؤها، لكن القتلة الذين يصعب إرضاؤهم يمثلون نظرة ثاقبة. 8. الفصام المراوغ. غالبا ما يتم الخلط بينه وبين اضطراب الهوية الانفصامي. يحدث الفصام عندما تتعطل العملية الحسية لدى الشخص بطريقة تجعله يتلقى معلومات غير دقيقة عن العالم من حوله، غالبا في شكل هلوسة بصرية أو سمعية. إنه ليس نادرا على الإطلاق، فهناك ما يقرب من 1% من البالغين يعانون منه، ولكن يبدو أن هذا يقتصر على البشر فقط، حيث لم يلاحظ مرض انفصام الشخصية مطلقا في الحيوانات. على الرغم من آلاف الدراسات التي كان من الممكن أن تكون قد توصلت إليها، صارت التكهنات حول سبب ذلك في بعض الاتجاهات المتطرفة إلى حد ما. اقترح الدكتور دادلي في عام 2015 أن الفصام قد لوحظ فقط في البشر لأنه نتاج التطور. كدليل على ذلك، فإن الجينات الموجودة في المناطق المتسارعة للإنسان، وهي أجزاء من الشفرة الوراثية الخاصة بالبشر، مرتبطة بالجينات التي تزيد من احتمالية الإصابة بالفصام. كما سيخبرك العديد من الأشخاص الذين يتحملون الأصوات والرؤى باستمرار، فسيكون ذلك كافيا لجعل الإنسان يحسد الحيوانات الأخرى. 7. البرمائيات والنور.
أجرى باحثون فرنسيون دراسة على 36 ضفدعا في فبراير عام 2019، ووجدت أن الضفادع الليلية تم التخلص منها بسبب وجود الضوء الاصطناعي المنبعث من مصباح الشارع أو الإضاءة الخارجية للأعمال التجارية التي سيؤثر على عملية التمثيل الغذائي وتناول الأكسجين والنشاط، لأنهم مرتبكون فيما إذا كان ينبغي أن يكونوا في وضع النهار أو الليل. يمكن للأضواء الساطعة أن تخفض مستويات نشاطها بنسبة 75% تقريبا، وهو ما قد يكون مميتا للبرمائيات أو على الأقل يتركهم يعانون من نقص التغذية للنمو السليم. ومن المفترض أن المؤسسات الليلية لا ترغب في الخروج من الأعمال التجارية ولا ترغب أقسام النقل في زيادة حوادث المرور بشكل كبير لتفادي إرباك الضفادع، ولكنها تمثل مصدر قلق للنظم البيئية المحلية. 6. الخرف المنزلي. في العالم الطبيعي، الحيوانات التي تعيش لفترة طويلة بما يكفي لتفقد أسنانها أو شيب شعرها غير شائعة. الحيوانات التي تعيش لفترة كافية لمرض الزهايمر وما يعادله غير معروفة وظيفيا. لا تسمح الخسائر المادية للعيش في الطبيعة للحيوانات التي تعاني بالفعل من مشاكل الأسنان وخلافه بالاستمرار بعد أن تفقد قدرا كبيرا من الذاكرة والغريزة. لذلك عليك أن تنظر إلى الحيوانات الأليفة لترى الحيوانات التي تعيش طويلا بما يكفي للإصابة بهذه الحالة، وهو أمر شائع وخاصة في الكلاب، حيث يعرف رسميا باسم الخلل المعرفي للكلاب. علامات التنبيه هي تغيرات في أنماط النوم وطرق غير اعتيادية تتجول في المنزل وسلس البول والعدوانية وفقدان الاهتمام بأفراد الأسرة. لحسن الحظ يمكن علاج الخلل المعرفي للكلاب إلى حد كبير بإطعامهم الأطعمة الغنية بمضادات الأكسدة والأحماض الدهنية بدلا من الحبوب العامة فقط. من ناحية أخرى، فإن وضعهم في بيئات جديدة والسماح لهم بالتواصل الاجتماعي وأشكال أخرى من التحفيز سيحافظ على وظيفتهم المعرفية. 5. عيون البقر. أي شخص شاهد مقاطع الفيديو المختلفة عبر الإنترنت للأبقار التي يسمح لها بالخروج إلى الحقول بعد فصل الشتاء في الداخل يعرف تماما كيف يمكن أن تكون الأبقار معبرة بشكل مبهج. هناك أيضا مدى اتساع عيونهم، ومن هنا أصل التعبير عيون البقرة. ومع ذلك فإن ما نربطه بالخوف أو المفاجأة عند البشر له معنى مختلف تماما بالنسبة للأبقار. إنه الوجه الذي يصنعونه عندما يكونون سعداء. لم تكن العملية التي تم من خلالها تأكيد ذلك سريعة أو سهلة. أخذت ملاحظات 13 بقرة حلوب على مدى شهرين في عام 2015 إلى جانب 436 صورة لأعينهم، ووجدوا أنه عند التدليل أو إعطاء أشكال مماثلة من الاهتمام الإيجابي كانت كميات أكبر من بياض عيون البقر مرئية، على عكس الافتراض البشري بأنه يشير إلى الضيق. تم تحديد 45% من بياض العين ليكون مرئيا في المتوسط خلال أوقات الاختبار للأبقار، والذي يبدو أنه قياس دقيق للغاية لمساحة السطح على العين لتحديد الحالة العاطفية للبقرة. 4. الحيوانات الأليفة كمساعدات للصحة العقلية. كثيرا ما يقال أن الحيوانات الأليفة مفيدة لصحة الناس. على سبيل المثال، كانت هناك دراسة صادرة عن جمعية القلب الأمريكية في عام 2019 زعمت أن الكلاب الأليفة خفضت معدلات الوفيات بين أصحابها بنسبة 24% عن طريق تحفيز ممارسة التمارين الرياضية المعتدلة من خلال المشي. وعندما يتعلق الأمر بالصحة العقلية مثل مكافحة الاكتئاب، فإن النتائج ليست حاسمة أو مشجعة للغاية. في عام 2019 فحصت 30 دراسة عن تأثير الحيوانات الأليفة على الحالة الذهنية لأصحابها، وقد توصلوا إلى نتيجة مثيرة للاهتمام ولكنها محبطة. لم يكن هناك دليل مهم على أن الحيوانات الأليفة ساعدت أصحابها في التعامل مع الاكتئاب. في الواقع، وجدت 5 دراسات أن المالكين كانوا أكثر اكتئابا من غير المالكين، وبنفس الرقم وجدت أن الحيوانات الأليفة ساعدت في إيقاف الاكتئاب أو منعه. وبقدر أنها مفيدة وقد تكون حافزا، إلا أنها لم يتم تأكيدها على أنها جيدة لأدوات الصحة العقلية.
3. مناقشة الحشرات العاطفية. قد يبدو من البديهي أن الحشرات لا تشعر بالعواطف تجاه أي شخص لديه حتى معرفة عابرة ببيولوجيتها. لا تمتلك الحشرات حتى أدمغة كما نفهمها، لديهم عقدة وهي مجموعات صغيرة من الخلايا في جميع أنحاء أجسامهم تتحكم في مجموعات معينة من الزوائد. فبدون أدمغة تحتوي على قطاعات عاطفية كيف يمكنهم تجربتها؟ أجرت جامعة لندن أحد أكثر الاختبارات التي تكشف عن هذه الفكرة في عام 2016. أصدروا نتائج تجاربهم على الزهور الملونة. تم وضع سائل سكري في أزهار زرقاء وخضراء، بينما كانت الأزهار الصفراء تحتوي على سائل أقل تركيزا من السكر. طور النحل عادة الطيران السريع إلى الزهور الخضراء المزرقة نتيجة لذلك، حتى عندما تم وضع سوائل مركزة بشكل مشابه في أزهار مختلفة الألوان، كان النحل أقل استعدادا للسفر إلى تلك الزهور مقابل مكافأة السكر. ولكن عند إعطاء مواد كيميائية تمنع تدفق الدوبامين اختفى الميل، مما يشير إلى أن توقع المكافأة جعل النحل أقل حماسا وتفاؤلا بأنهم سيحصلون على متعة الرحيق الأزرق والأخضر. هذا يشير بقوة إلى أنه حتى غرائز البقاء لم تكن كافية كمحفز بدون مكافأة عاطفية. 2. الزواحف مجهدة. على غرار الحشرات هناك تصور شائع بأن الزواحف يجب ألا تعاني من المشاعر. أن تكون بدم بارد هو اختصار لكونك لا مبالي. الحقيقة قريبة جدا من العكس، وهو ليس اكتشافا جديدا أيضا. علم النفس اليوم كان يبلغ عن هذه النتائج في عام 2013. على سبيل المثال، نشر دراسات عن سلوك الزواحف في عام 1967، ومن بين النتائج التي توصلوا إليها ملاحظات تشير إلى أن الزواحف الصغيرة ما زالت تمارس نوع السلوك المسرحي الذي نربطه عادة بالثدييات وما شابه ذلك، كما أبلغ عن غرائز الأمومة بين والدي الزواحف. وبالمثل تمت مراقبة الأمهات الزواحف من خلال إظهار غرائز الأمومة، وقد وجدوا أن ضغوط العيش في الأسر كانت أكثر شمولية بين الزواحف من الثدييات، وأن التأثيرات كانت أكثر تطرفا. لقد تجاوزوا الزواحف وطوروا عادات الهسهسة وإخفاء رؤوسهم وفقدان الشهية وغيرها من المشكلات السلوكية. ستتغير أحجام رؤوسهم وأجسادهم، وستتغير أصباغ بشرتهم إذا كان هناك أي شيء. فإن ردود الفعل العاطفية للتوتر تمثل مشكلة كبيرة بالنسبة للزواحف في الأسر. 1. إنهاء الحمل. أحد جوانب علم نفس الحيوان الذي نفترض أنه فطري للأمهات هو حماية نسلهن. لدى أفلام الطبيعة الوثائقية العديد من الأمثلة على ذلك. فمن المحتمل أن أي نوع لا يكون التكاثر فيه بالقرب من الأولوية القصوى سينقرض بسرعة كبيرة، ومع ذلك هناك عدد من الأنواع حيث ستتغلب الإناث تماما على غريزة الإنجاب الأولية، ليس من أجل البقاء الأساسي أو لأي سبب من هذا القبيل، ولكن بسبب وجود ذكر جديد حولها. فقد تم الإبلاغ عن هذه الظاهرة لأول مرة على أنها حدثت للثدييات في عام 1959 من قبل الدكتورة هيلدا بروس، عندما كانت تلاحظ زيادة هائلة في إجهاض الفئران، وذلك عندما وضعت فئران ذكور جديدة حول الإناث الحوامل. ونتيجة لذلك تعرف الزيادة الطبيعية في الإجهاض باسم تأثير بروس، والتي يجب أن تكون واحدة من أكثر التكريمات المشكوك فيها في مجال علم الأحياء. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.